اهلا، مرحبا بكم. جيت انا اليوم ندير معكم شوكولاتة دبي اللي ما فيها حتى سميه دبي وصافي. اما راه ماشي حتى حاجة ما ديال دبي، لا شوكولاتة ديال دبي لا pistache ديال دبي. انا جبت شوكولاتة، جبت شوية ال pistache، جبت كذلك ال pistache طحنته مع شوية ديال الزبدة والسكر، وجبت الكريمة ديال ال pistache من عند مالين الحلويات اللي ما فيها حتى حاجة ديال ال pistache، فيها غير اللون والمذاق، هادو هما اللي فيها، غير لوغو سميتو ما فيها. وجبت الكنافه النوعية الزوينة اللي كتكون رقيقه وزوينه. كناخذوا الزبدة بطبيعة الحال تكون زبدة زوينة حتى هي باش كلشي يجي داكشي زوين وغزال والمذاق رائع. المهم كندوبوا الشوكولاتة ديالنا، كنردوها للثلاجه تقساح. كناخذوا ديك الكنافه ديالنا بعد ما حمرنا حتى كتحمر، من الافضل تحمروها مزيان حتى كتولي ذهبية. كناخذوا ديك الكريمة ديال الشوكولاتة اللي عاودنا في الدار، كناخذوا pistache ونطحنوه داكشي، وكنزيدو شوية ديال ال pistache باش يعطينا ديك التقرميشه. كنديروا ديك الكريمة ديال ال pistache اللي شرينا اللي فيها غير الحلاوة باش تعطينا شوية ديال الحلاوة، لان ما بغيتش ندير انا حلاوة من عندي. المهم كنسرحوا على داك الشكلاط من بعد ما كيبرد مزيان في les moules اللي عندنا، اي moule، ومن الافضل تحاولوا تسرحوها مزيان باش تعطينا منظر زوين. وهاد les moules هادو راه كيتباعوا عند مالين الادوات ديال الطبخ. وهذا من بعد ما كتبرد شوفوا كيفاش كتجي داكشي عندنا. ايوا اش غنقول لكم، المنظر يلعب دورا هاما. ايوا بحال شرينا شوكولات وبحال شرينا شوكولات دبي، وبالثمن انا نقول لكم شحال باش سقات هي، سقات هي تقريبا بديك 70 درهم بين pistache وشوكولات وزبده وكنافه، 70 حتى 75 درهم. شي حاجة زوينة. المهم من غير هذيك الكريمة ال pistache اللي شريت اللي ضيعت فيها الفلوس، راهي زوينة، 75 درهم كتجي لذيذة رائعة. وكنصحكم انكم تاخذوا الشوكولاتة اللي لا يقل على 60% ديال الكاكاو باش تعطيني ديك النكهة ديال الشوكولا. وصافي هذا هو مكان. كنتمنى ان الوصفة تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم تهلاو في ريوسكم، وكل واحد يدير حاجته بيديه احسن ما يشري داكشي ديال الزنقة ما كنعرفو من جا. وما تنسوناش من الدعوات، وكنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله.